السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم على قناتكم، قناة بغيت نصلح داري. الناس اللي كيوصيني اللي كيسولوني على الشقة ديال مدينة قنيطرة، فالاشغال كما كتشوفوا راه على نقول سالات. هذه هي الاشغال، نتوما كتشوفوا الشقة ان شاء الله راه كلشي ركب الالومنيوم، la cour ها هو راه مفيني، باقي خص غير الصباغه تكمل وال nettoyage. علاش ما كملناهاش؟ خرجت لنا واحد البروديه، بحكم نتوما كتعرفوا قنيطره الارض فيها التراب بزاف، كانت فيه لحية وخرجت لنا هاد البرودة. ما بغيناش نديرو شي حاجة اللي مؤقتة واحد شهرين ولا 3 شهور ومن بعد تبان، فمولا الدار ما مزروباش عليها، قلنا خليها تنشف على خاطرها ونكملوا les travaux اللي بقاو. كوزينه كما كتشوفوا خاصنا غير البلاكارات، الصباغه تكمل، الضو كلشي دايز، les spots دايزين. حنا دابا كنخليوها السراج مراكبين، جينا ركبنا هاد الباب هذا، فخليوها حنايا حتى تنشف، تتحيد ديك البرودة ما تبقاش اللي كتطلع من الارض، بحكم الزليج ملي كيركب راه كيبقى يطلق واحد، تيبدا يعرق تيطلق حتى هو واحد الماء. حنا غادي نخليوها حتى تنشف على خاطرها وديك الساعة غادي نكملوا. هذه هي الكوزينة كما كتشوفوا، هنا فين غادي تكون جلسه ديال الفوتويات salle à manger en face مع الكوزينة، تبارك الله ما شاء الله كبيرة، فكلشي راكب الحمد لله، كلشي راكب. خص غير ديك البرودة اللي بانت لنا كما كتشوفوا خفيفة، هي بدات كتبان. هذيك البرودة ما بغيناش حنا نديرو ليها شي حاجة اللي غادي نوقفوها مؤقتا. هنايا كاين الحمام كما كتشوفوا، الطابلو ديال الضو كما مولفينكم كما كتشوفوا. هذه هي الشقة، هذه البرودة هي اللي لقينا فيها مشكل، بحكم ما مزروبينش على الشقة فحنا خليناها على خاطرها حتى تنشف. هذا هو الباب ديال بيت النعاس كما كتشوفوا، بيت النعاس هو هذا حتى هو فيه برودة بزاف، شي البرودة اللي خارجه فيه، فحنا دايزه l'enduit، دايز كلشي مقاد، يعني كنتسناو غير تنشف لنا هاد البرودة هادي، وان شاء الله ديك الساعة غادي نفينيوها باش ما تعاودش تنوض ان شاء الله. فهذه هي الشقة ديال مدينة القنيطره والشقه ديال بوزنيقه اللي كتسولوني، فانا كنوجدها لكم ان شاء الله فراشها، وغادي نشارك معكم الفكرة من ا حتى لزيد، كيفاش صلحنا وكيفاش استغلينا المساحة وكيفاش غادي نوضحها لكم بالفراش، وديك الساعة نتوما شوفوا وحكموا. مشاهدينا الكرام، استودعكم الله الى فيديو مقبل ان شاء الله.